Fuck. Little help. جاهزين لمحطتنا الثانية هسه، نروح على ناترانج. بس بصراحة هلا بكره أكثر شيء بال hostels، أما بدي أطلع إنه تودع الكل، بالأخص إنك بتسافر لحالك وتعمل أصحاب تقعد معهم 3 4 أيام، هذا أشنع جزء. بس يلا نلاقي أخرى أصحاب على الطريق نروح. Thank you so much. Bye bye. Bye bye. Yeah, bye bye. Oh shit, it's not turn on. Bye bye. Bye bye. Love you. Love you too, bye. شوف طريقنا كيف كلياتها. كلها لفات، جبال ولفات. شوف انا رايح بالطريق على البلد اللي بعدها عن شمركت. I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel lonely, girl, just know I'll come around. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that look. اقسم بالله مش عارف اكمل طريقي انا، كل ما امشي كيلو نص كيلو بلاقي طريقة تجبرني اني اوقف واتفرج عليها. شوف المنظر هين. مش طبيعي. كل ما تيجي على منظر تفكر حالك انك شفت خلص رح تشوف احلى اشي، بس تمشي اخرى كيلو نص كيلو بتلاقي منظر احلى منه 100 مرة. مش عارف اوصل، مش عارف اوصل المنطقة اللي انا بدي اروح عليها من كده ما بوقف. صباح الخير. امبارح لما جيت هنا بدون ما نخطط، بدون ما نتفق ولا اشي، التقيت بالشباب، بشاب وصبية بكوا معي بال hostel اللي قبل، فبكى الاشي بضحك، وطلعنا سهرنا، فكاش اشي مميز اصوره يعني، فما صورتش. اما اليوم المفروض نروح نركب امواج، نتزلج في البحر. Let's go. للاسف ما لقيتش case لل GoPro ضد الماي، بس رح احاول اطلع بنص ال session اقعد اصور بالدرون، بس اني اصور بال GoPro معيش case للاسف. Losing my spies, drawn into my pride. I'm gonna fall into lies. Oh, nights, don't fall and die. Triple no, oh no. Triple no, oh no. ضربت اجري في الريف في المحار، بس بصراحة كانت ال session بتجنن، ما قدرتش اصور، ما كانش معي بال GoPro، ما كانش معي ال case تبعت المي، بس ما كانش كثير حلو. نستنى مبدئيا مبسوطين. صراحة من الصبح ما عملناش غير انه شفنا الموج، تزلجنا واكلنا قبل شوي ورجعنا على الشط، يعني من الصبح ولا شيء ثاني عملناه. ما رحناش على الشلال، على الاغلب بكره نروح. صرنا ساعة قاعدين هنا، الجو كثير بجنن بصراحة. فيمكن نروح بالليل على market اشي، اذا بروح محل في البلد بصور لكم، اما غير هيك من الصبح بس في البحر. زلجنا طول اليوم، اكلنا، قعدنا هنا، ما طلعناش من هنا. Go. I don't have no clue. Okay, go. I'm gonna put my raincoat on. فيش اشي كثير نعمله، بس حنلفلف هسه على الفيسبوت. وصلنا زي قهوة rooftop بتجنن، بس بديك تشوف طبعا احلى المنظر مهم مع الامواج. Oh yeah, we can. What the fuck? This is صباح الخير. احنا هسه نروح على الشلال، كان المفروض نروح عليه امبارح لانه ما لحقناش امبارح، لانه اصلا خلصنا ال surfing على الساعة 7، عفوا الساعة 5:30 المغرب. بدنا نروح هسه اليوم ونفطر اشي على السريع ونضلنا رايحين. Oh, 41 minutes. Okay, let's go. I need gas. Let's go. Me too. I actually need gas. Should we stop? هسه وصلنا. بصراحة من برا باين زي هواي، زي انك انت بهواي، بس هو جوا المفروض نقدر ننط عن الشلال، نقدر ننط عن الطرف نسبح فيه. بس أنا شوف التجربة، جبت معي GoPro، ان شاء الله بقدر استعملها في المي هسه. مشكلة اوه كلها صخور. Wait, it's deep here. It's actually so deep. I think you can jump here. It is deep. It's actually pulling me. It's pulling me down. But it's fun, it's deep. You can come swim here, I think. Go for it. I'm just gonna do this. I'm not gonna do that. Okay, go for it. One, two, Got so much water in my nose. Just be careful. Ease to it. Where is she? انا انسحبت من هنا، تكسرت. Hello. Hi. It's nice, no? Think so, yeah. Mohammed and Vincent. Hello. Hello, Dom. But I can't help my heart. Even though we're tiny, short, there's always my heart. There's piece of me that's there's always heart, my heart. Even though we're tiny, short, there's always my heart. There's piece of me that's my heart, heart, heart. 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 صراحة مش عارف شو بصير، بس مبسوطين. شايفين شايفين. Say hi, say hi, say hi. نلعب معهم لعبة فوتبول هسه. Beautiful, no? Ui, no. I beautiful, no. My name Hải Tiên. My name is Cao. I like Vietnam. Vietnam happy. I love you. I love you. I love you. Bye bye. See you again. See you again. Bye. Let's go, man. Oh, it's nice, it's nice. Hello. طيب امبارح ما صورت بصراحة عشان بك اليوم ممل، رحت على البحر وتدربت واشتغلت شوي على الفيديو، فما كانش شيء اصوره، يعني بك اليوم ممل. اما اليوم نروح على هويان. هويان بعيدة عني من هنا 12 ساعة و32 دقيقة مشوار. مبين عليك قد إيه متحمس. خلينا نروح. هذه جاهزة، خلينا نروح. توكلنا على الله. ها صار 12 ساعة 16 minute، 16 دقيقة. منيح. وقفت ببلد بعرفهاش، بقرية صغيرة على جنب عشان اكل لاني مت الجوع، وبرضه عب بنزين. مرق لحديت هسه 4 ساعات والله الاخرى 8 ساعات، بس بدي اكل اتريح شوي لاني متت. بدي اتريح شوي ونعبي بنزين وبعدين بنكمل. نتسهل والله. قدامنا 8 ساعات. وقفت لانه شنطة اللي فيها الكاميرا وفيها الكمبيوتر وكل شيء بتغطيها عشان اللي انا لابسها، فبدي احلها والبس الشنطة على ظهري والبسها فوقيها مشان ما تخربش العدة. نعملها على السريع بس لانه قاعد تكبس الدنيا. الخبر حلو انه فيش signal و Google Maps طلع. هسه مشان افتح اخر مرة Google Maps وامشي على الخرائط بدي signal، يعني انا هسه ماشي بدون خريطة. تم يجي هسه اشارة وقتها بقدر افتح Google Maps اخر مرة. ان شاء الله بس ما ان شاء الله يستر. Oh, thank you. هو يعني يا Thank you so much, man. Thank you. Where are from? Palestine. Palestine. Yeah. Yemen. Yemen, yeah. Yeah. Israel. Yeah. Palestine. Yeah. Bum, bum, bum. Yeah, yeah. It's bad, bad, bad. Thank you, sir. Have a good day. أنقذني، خلانا أركض من عنده Merry الطرنيق. Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Bye. خلانا أركض من عنده الانترنت مشان أقدر أفتح Google Maps مرة. لو ما لقيتوش بنص الغابة هذا لحاله، ظهر هيك لحاله في نص الغابة، لو ما لقيتوش كان راحت علي. جسمي كله مبلول وثلجت. العافية مش مشكلة، بس المطر ذبحني. نار. The fuck? بعد 14 ساعة سفر وصلنا.